السلام صافا عليكم خوت، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو اليوم غادي نشوفوا ونعرفوا شكون هما قبيله الفايكينغ، كتعتبر اكثر واذكى وافتى شعب داز فوق سطح الكره الارضيه. شعب باسل بمعنى ما تحمله الكلمه، بمقدة درع وسيف وزيد عليها حسن وشامات واللحيه طويله، وكيقصدوا اي بلاد وكيقيموا بالغزو ديالها بالدماء ونحن الاخضر واليابس. زرعوا الرعب في اوروبا وفي الانجليز ووصلوا حتى لعند المسلمين، وهي تقادة ليهم طبعا. تخيل معايا على ما كيقولوا المؤرخين، كيقولوا باللي ان شخص واحد من هذا القوم هذا قادر على انه يتحارب مع 7 ديال الاشخاص عاديين. قال لك دوك الضربات اللي كيكونوا اللي كيجيوهم في اللحم ديالهم بالسيف، قال لك ما كيحسوا بوالو، وبالنسبه لهم دوك الجروح بسيطه وعاديه وما كيحسوا بوالو وما كتاثرش عليهم كاع. ولا بنادم غير كيشوف بحال هاد القوم هذا في الطريق، احسن حاجه كيديرها في حياته هي كيهرب قبل ما يشدوه ويصفيوها ليه. الفايكينغ او محاربين الشتاء او النورتمان او رجال الشمال هكا كانوا كيسميوهم. المهمه ديالهم هما انهم كانوا مختصين في الهجمات البحريه، كيصنعوا قوارب اللي كتكون بواحد الشكل عجيب، كيمشيو يستكشفوا الاراضي الجديده، وملي كيدخلوا على شي ارض كيهاجموا عليها وكيديو ليهم الثروات ديالهم كاملين كاع اللي عندهم وكيصفيوها لاي واحد. اي واحد تما ما فيهمش الرحمه والو، كيصفيوه الكبار والصغار والنساء تما ما كيعرفوا لا كبير لا صغير، كيبقاو عايشين فيهم معاهم وكيرجعوهم عبيد، كيحطوهم في المزارع ديالهم ويحرثوا ويزرعوا ويقبلوا لهم الاغنام والبهيم ديالهم. واقوى شعب داز في الكره الارضيه. وهذا القوم بالنسبه للمعتقدات ديالهم اللي كيعبدوهم هما كانوا وثنيين، كيعبدوا الالهه بزاف، بحال مثلا عندهم اله الحرب اودين، وكذلك عندهم اله الرعد ديتشور. والحاجه اللي كيتخيلوا هي لما تيوصل الحرب غادي تمشي ديريكت للجنه، والجنه ديالهم سميتها فالهالا. الناس اللي كانوا تفرجوا في لي فايكينغ غادي يعرفوا هذا الشيء هذا. ديك الجنه فالهالا واحد القلعه كبيره كيشربوا الشراب ديالهم في واحد الكيسان مصايبين من قرون الفيله ولا واحد القرن، وكيقوموا بالقتال. هذه هي الجنه بالنسبه لهم. وفي القرن 8 ميلاديه تما بداو كيخرجوا كيمشيو لاراضي اخرى بسبب التجاره من اجل التبادل او المقايضه، ولكن هما بان لهم باللي دوك الناس ضعاف وما كاينلاش يتبادلوا معاهم، صافي كيتحاربوا معاهم وكيستوليو لهم على الثروات ديالهم وكياخذوا لهم الذهب والماكله ديالهم والثروات ديالهم وكيمشيو. وهي هذيك بداو كيجمعوا الجيوش ديالهم وكيصنعوا دوك السفن وكيمشيو يهاجموا على الاراضي ويستوليو عليها، وتشهروا ولاو معروفين بالنورتمان او الفايكينغ. شويه او يتبان لهم الانجليز وبريطانيا مشاو هجموا على واحد الجزيره، وديك الجزيره الجيش ديالها كان ضعيف، ودغيا زربوا عليهم، دخلوا الكنيسه داو لهم كاع الكنوز والثروات اللي فيها، وتما بقاو ولاو كيتعتبروا راسهم هما اللي كاينين واسياد الارض، واي ارض غادي يمشيو ليها غادي يديو ليها الكنوز اللي فيها وغادي يرجعوا بحالهم. ايوا من بعد بان لهم عند المسلمين في بلاد الاندلس، وديك الساعه كانت الدوله الامويه الحاكم ديالها هو عبد الرحمن الاوسط. في الاول اش كيديروا؟ جاو فقط 10 ديال السفن باش يعرفوا اش كاين واش قادرين يستوليو عليهم، وتما بان لهم باللي عندهم جيش عادي ودغيا يقدروا يهزموهم ويستوليو عليهم، وقرروا باش يهجموا عليهم. والاندلس ديك الوقيته كانت معروفه بالزخرفه والكنوز اللي فيها، وهي هذيك مشاو رجعوا وجمعوا الجيوش ديالهم وجابوا معاهم 80 سفينه حربيه وحطوا الرحال ديالهم في شواطئ في مدينه اشبيليه، وبداو في القتيله وسفك الدماء. والمسلمين ديك الوقيته كانوا كياكلوا العسى واخدين الدق، حتى جاهم الدعم من عند الخليفه اللي كان حاكم الاندلس ديك الساعه عبد الرحمن الاوسط، وقال لهم غادي نجمعوا اقوى جيش شافتوا عينيكم وهي بنا الى الجهاد. وجاو في ديك الوقيته نخبه ديال القادات بن موسى بن كليب، وهاد القادات هما كانوا اذكياء. يعني شنو داروا ديك الساعه؟ الفايكينغ وضعوا لهم خطه عسكريه محكمه. اسمع شنو وقع الفايكينغ. كان معروف عليهم في القتال ديالهم الضرب والجرح والنهب الثروات والفرار في الزوارق ديالهم، وكانوا معروفين بالبنيه الجسديه القويه اللي عندهم والهمجيه اللي كانت عندهم، حيت هما كيقولوا الا متي في الحرب راه غادي تمشي ديريكت للجنه. والمسلمين كيخدموا بالعقل ديك الساعه، كانوا كيديروا خطه استراتيجيه وحاصروهم وخلاو الفايكينغ الوسط وبداو كيرميوهم بالمجاريق
وحرقوا لهم السفن ديالهم اللي كيفكروا انهم يهربوا منه، وبداو ديك الساعه عليهم الضرب من بعيد السهومه والمجانيق. وهنا الفايكنج تحاصروا وكيدوروا على اليمين وعلى اليسار، لقاو راسهم تحاصروا. وديك الساعه معروف على العرب كانوا كيركبوا على الخيل، ديك الساعه ما كاين غير هز السيف في يدك وقطع ليا الريوسه ديال لي فايكنج كيحاربوا بلا خيل. وهنا بداو المسلمين كيقطعوا الريوسه ديالهم كيف ما قلت لكم ديال لي فايكنج. وهنا لاول مره الشعب الفايكنج غادي يطالبوا الفرار من شي معركه، غادي يوليو باغيين غير يهربوا من المعركه. ولكن ديك الساعه الخيل ديال المسلمين ما كاين غير قطع الريوسه، وهكا انتصر جيل المسلمين على الشعب لي فايكنج. هنا طاحت على حاكم الاندلس فكره، هي انه يشد الريوسه ديالهم ويعلقهم في المداخل ديال المملكه، ووصلت حتى الابواب ديال طنجة باش تبان عبره لاي واحد فكر يهاجم على المسلمين. وهنا بدات الفكره ديال الاسطوره لي فايكنج كتمشي وتفرقوا، وكل واحد منهم مشى للبلاصه. هكا كانت اقوى نهايه ديال اقوى جيش في العالم اللي هو جيش الشعب الفايكنج على يد المسلمين. هنا اخوتي غنكون مستنيين الفيديو، ولا عجبك الفيديو كيف العاده لايك كومنتير تفاعل معنا في القناه باش يوصلك ديما الجديد. وتهلاو، كان معكم ايوب، نتلاقاو في فيديو جديد وبلان جديد.